كريستيانو رونالدو ما راح يتواجد بالعراق، والسبب انه منشول مدري بفلاونزي. زين ليش انتفقتوا انه تنقل المباراة من كربلاء الى ملعب المدينة، والعذر كان انه ماكو مطار بكربلاء؟ من البداية واقول ما راح يتواجد النجم الكبير كريستيانو رونالدو مع النصر، وبكيف ارد اجيبك للمدينة، الكربلاء، للنجف، عسى ما تلعب بمحيرجة. انت شو عليك؟ ما تفرض علي، بس تجي الاسباب امنية، وهاي النقل لبغداد. ترى ما ترى تقول ما يجي، لا، يجب ان يرفع عليهم من قبل الاتحاد العراقي اذا كان الخبر صحيح، لان هاي هسه بس بيجات تنشر، ماكو خبر رسمي لا من الاتحاد ولا من نادي النصر ولا من نادي الشرطة. هسه بس بيجات جاي تنشر انه ما راح يتواجد كريستيانو رونالدو، بس اذا صار الخبر صحيح لازم عدنان درجال يصير له موقف ويطيح.